نتائج قرعة ربع نهائي كأس الكونفدرالية الإفريقية كأس الكاف، مواجهة عربية حاسمة خالصة نارية. إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، أهلا وسهلا مرحبا بكم معنا من جديد في حصة موجز أخبار الكرة الإفريقية والعربية والمغربية والأوروبية على منصتنا هذه على اليوتيوب. نقدم لكم اليوم نتائج القرعة، نتائج الحاسمة لربع نهائي كأس الكونفدرالية الإفريقية. لطالما انتظرنا هذا اليوم، انتظرنا كثيرا ليعلن لنا الكاف هذه المرة على النتائج وعلى القرعة. للتذكير إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، فالأندية التي تأهلت سابقا قسمت إلى 4 مجموعات. كانت المجموعة الأولى فيها كل من سيمبا التنزاني وشباب قسطنطينة. أما المجموعة الثانية فتضم كل من نهضة بركان المغربي وشتلنبوش من جنوب إفريقيا. وكانت المرتبة الثالثة فيها نادي الاتحاد الجزائري من الجزائر وأسيك ميموزا الإيفواري. أما المجموعة الرابعة فتضم الزمالك المصري ونادي البورسعيدي المصري. خوتي خواتاتي، هادو هما 8 ديال الفرق التي تأهلت سابقا الى الربع نهائي. وانتظرنا كثيرا القرعة، انتظرنا وكلنا حماس منذ مدة لمعرفة هذه القرعة ومآل هذه الكأس لهذه السنة. لكن هذه المرة فاجأتنا الكاف. كانت تعودتنا أن تكون القرعة دائما بالمملكة المغربية الشريفة أو بمصر، لكن هذه المرة ارتأت الكاف أن تكون باستوديوهات القنوات الإعلامية القطرية البي ان سبور. وحضر في هذه القرعة مجموعة من النجوم الكرة الإفريقية. القرعة كما عينا إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، الكاف أعطتنا مجموعة من التواريخ سلفا. فسيكون ذهاب ربع نهائي يوم 1 أبريل من هذه السنة 2025. أما الإياب سيكون بعد أسبوع، يعني يوم 8 أو 9 أبريل 2025. وقد تم تحديد كذلك ذهاب نصف النهائي في يوم 18 و 19 أبريل. أما الإياب فيكون يوم 25 و 26 أبريل. والنهائي الذي يسدل عليه ستار كأس الكونفدرالية الإفريقية أخوتي خواتاتي فيكون يوم 24 و 25 ماي. وإياب النهائي سيكون مشوق جدا يوم فاتح يونيو للإشارة. كما رأينا ولاحظتم أن النهائي جعلته الكاف هذه المرة في نفس توقيت وموعد ربع نهائي الكاف مع نهائي كأس أبطال إفريقيا. نفس التوقيت جعلته الكاف لتسدل ستار البطولتين في نفس الوقت. خوتي خواتاتي، كنتي جديد معنا في القناة ما تبخلش عندنا بالضغط على زر الاشتراك. محتاجين الاشتراكات ديالكم، محتاجين التفاعلات ديالكم، وضغطوا لنا كذلك على زر اللايكات ولا عنده شي منصه بارطاجي لنا هذا المحتوى على نطاق واسع لتشجيع مجموعة من الفرق العربية، منها فريق نهضة بركان المغربي والفرق الجزائرية وكذلك فرق المصرية. بعجالة نعود للموضوع. فالكاف وضعت أو قسمت قسمت الفرق الثمانية إلى مستويين. المستوى الأول وهو صاحب الرتبة الأولى. كما عينا أصحاب الرتبة الأولى هم كل من نهضة بركان المغربي وسيمبا التنزاني وكذلك نادي الاتحاد الجزائري والزمالك المصري. وقد وضعت المجموعة الثانية بها أصحاب المرتبة الثانية هم كل من شتيلنبوش من جنوب إفريقيا وشباب قسطنطين الجزائري وكذلك أسيك ميموزا الإيفواري ونادي البورسعيدي المصري. هادو هما جوج ديال المجموعات اللي وضعت الكاف للإشارة. فقبل من القرعة تقول بالنظام الجديد سيواجه أصحاب الرتبة الأولى يواجه فريقا من الرتبة الثانية على أساس أن لا يكون قد كان معه في نفس المجموعة في الأطوار الأولى. إذن جاءت القرعة وجاء الحسم. فالفرق جاءت كالتالي:
المقابلة الأولى ستكون بين فريق الزمالك المصري الذي سيواجه نادي شتيلنبوش من جنوب إفريقيا. وأما المقابلة الثانية ستجمع بين فريق نهضة بركان المغربي وأسيك ميموزا الإيفواري. أما المقابلة الثالثة من ربع نهائي ستكون بين شباب قسطنطين الجزائري واتحاد الجزائر الجزائري. المقابلة الرابعة ستكون بين المصري البورسعيدي من مصر وسيمبا التنزاني. كلها كما ترون إخواني الكرام أخواتي الكريمات مقابلات حاسمة، إلا أن المقابلة الثالثة بين شباب قسطنطينة واتحاد الجزائر الجزائري هي تعتبر ديربي جزائري محض إخواني الكرام. أما بالنسبة للمواعيد والتواقيت كلها قبل ذلك قد حددت الكاف بالنسبة للمقابلات مكان الذهاب والإياب. فالمقابلة الأولى التي تجمع بين الزمالك المصري وشتيلنبوش من جنوب إفريقيا سيكون الذهاب بجنوب إفريقيا والإياب بالديار المصرية القاهرة. أما المقابلة الثانية بين نهضة بركان وأسيك ميموزا الذهاب سيكون بالكوت ديفوار والإياب سيكون بالديار المملكة المغربية الشريفة. أما المقابلة الثالثة بين شباب قسطنطين الجزائري واتحاد الجزائر الجزائري سيكون الذهاب بملعب نادي الشباب والإياب في ملعب نادي اتحاد الجزائري. أما المقابلة الرابعة ستكون بين المصري البورسعيدي وسيمبا التنزاني الذهاب سيكون بالقاهرة المصرية والإياب بملعب سيمبا التنزاني. هكذا إخواني الكرام أخواتي الكريمات تعرفنا على المجموعات، تعرفنا على المقابلات وعلى التواريخ وكذلك على مكانهم، إلا أن النقطة التي أضافتها الكاف هي المواعيد. فقد حددت مواعيد نصف النهائي وكذلك النهائي. حددت موعد ذهاب ربع نهائي كأس إفريقيا. الذهاب حدد في 1 و2 أبريل والإياب في 8 و9 أبريل. أما النصف النهائي هو الأهم إخواني الكرام، ركزوا معي في هذه النقطة. مقابلة النصف النهائي ستجمع بين المنتصر في المقابلة الثانية التي تجمع بين نهضة بركان وأسيك ميموزا مع المنتصر في المقابلة الثالثة التي هي شباب قسطنطينة واتحاد الجزائري. إذا ستكون نصف نهائي ديربي إفريقي من شمال إفريقيا محض. إذا تأهل نهضة بركان إن شاء الله تأهله سيواجه فريق أو نادي جزائري. والمقابلة النصف النهائي الثانية ستكون بين المتأهل من الزمالك المصري وشتيلنبوش جنوب إفريقي، وكذلك من المجموعة من المقابلة الرابعة التي تجمع المصري البورسعيدي وسيمبا التنزاني. إذا سيكون نصف نهائي ثاني مميز. إذا انتصر الزمالك والبورسعيد سيكون نصف نهائي مصري محض. أما النهائي فنتمناه بين المصري نهضة بركان المغربي. لم يبقى لي إخواني الكرام أخواتي الكريمات إلا أن أقول لكم شكرا للمتابعة، ألف شكرا للمتابعة. دمتم في رعاية الله، إلى اللقاء.